واش هذه تازه ولا غزه؟ هذا المحل هذا كان كيبيع هنايا داكشي ديال اللوز كدا اللي كيعمروا به الكاطو، النافع، الزنجلان، داك التخربيق. المهم داك راكم عارفين، محل تبارك الله عامر، والمحلات ديال الذهب، ومهم راكم تما كلشي مجموع هنايا. اللي كيبيع الثوب كيبيع الثوب، اللي كيبيع الحوايج واجدين واجدين، اللي كل شنو كيبيع. هذا كان عنده الذهب، يلا كلشي مشى. وكل مرة مدينة كيوقع فيها هادشي، سبحان الله العلي العظيم، ما بقى شي ما يصلح. مدينة كاملة تخربت، واحد 50 محل تقريبا هنايا. ها هي الجهة الاخرى عاوتاني، بقى غير الكريسي تما. ايه يا ودي، كي كان داير هذا بالشباكيه وبالحلويات هذا المحل هذا، والله ما تقولي لا الحرب العالمية الثالثة هذه، ماشي الحرائق. الله يستر ويحفظ يا ربي السلامه. ها انت شوف من الجهة الاخرى عاوتاني، ما بقى ما يصلح في هذا الشيء هذا. هاد البلايص هادو اللي ما تقاسوش هنايا، ما هادو اللي منعوه، ما هادو فين وصل حنايا حد هذا النص، حبست له في النص. حتى هاد الخشب الصراحة لا راه ما خدامش.